السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونوا بخير وبألف صحة وعافية يا ربي. وكيما العادة نبداو لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات كيما راكم تشوفوا اليوم بإذن الله رايحين نديرو مع بعض فطائر بزاف بسيطة، ويعني في وقت قياسي تكون جاهزة فقط في المقلاة، ما تطلب منك لا وقت ولا مجهود، والعجينة تاعها ولا لاباط تاعها البنات تجي بزاف خفيفة. تجي طرية مام تجي فارغة من الداخل ما تجيش معجنة. تبعوا معايا لا فيديو حتى لافا باش نشوفوا واش درنا كامل فيها. نبداو على بركة الله. واش رايحين نحتاجو لهنا كيما راكم تشوفوا يعني مواد ولا لي زانغريديو اللي عندنا موجودين في كل منزل. لهنا اللحوم البنات تقدري تستغناي عليهم، فقط ديري تكتوكة عادية وتفارسيهم بها. عندي حبة طماطم مقطعة، حبة فلفل، عندي حبة تاع البصل، وعندي زيتون كنت قطعته يعني عشيته كيما راكم تشوفوا. لهنا بالنسبة للبصل تحبي ديريه كيما راكم تشوفوا جوانح ولا تقطعيه صغار. انايا درت حبة يعني قسمتها نصف درتو جوانح ونصف قطعته مكعبات صغيرة. اما بالنسبة للدجاج لهنايا كان عندي 4 صدر تاع دجاج اشيتو مام هو ودرتو معاهم. كيما يعني تقدري تستغناي كامل على اللحوم. ديري فقط تكتوكة عادية وديريها لافارس ديالك. في المقلاة لهنايا درت زيت ودرتها يعني تسخن لي شوية باش ضفت عليها هذاك البصل كيما راكم تشوفوا. نخليو البصل ديالنا يذبل، مش راح نضيف عليه لهنايا الملح باش ما يطلقليش الماء ديالو. انا نحوسو يعني يذبل لي فقط. الملح رايحين نضيفوه في الاخير. نغطيو عليه ونخليوه يعني يذبل في غرضو. كي يذبلنا نضيفو عليه دنداشي ولا فيونداشي ولا الدجاج اللي عندك، ولا تستغناي كامل على اللحوم كيما حكينا. ودايما البنات نحركو لهنايا الدجاج ديالنا باش ما يتكتليش ويجيني يعني مفتت، ما يبقاش كتل كتل. بعد ما نخلطو كامل لهنايا نضيف عليه الحبة تاع الفلفل هذيك اللي كنا قطعناها. بهذه الطريقة نخلط كامل لي زانغريديو مع بعضهم، ونضيف لي زيبيس ديالي في هذه المرحلة. اول شي رايحة نضيف ملعقة صغيرة نتاع الملح، عندي شوية فلفل كحل، فلفل احمر ولا العكري، شوية تاع الكركم، وشوية راس الحانوت. نخلط كامل لي زيبيس دياولي باش ما يتحرقوليش. وفي هذه المرحلة كي درت الملح كل الخضار رايحة تطلق الماء ديالها، بيسك هذاك الملح يساعد البصل والفلفل باش يطلقوا الماء ديالهم، ومش رايحة تتحرق لي الخضرة. وهذاك الماء اللي تطلق رايح يطيب فيه هذاك الدجاج. نغطي عليها ونخليها حتى تذبل لي كامل هذيك الخضار وطيب لي هذاك الدجاج. وبعدها نضيفو عليهم الحبة تاع طماطم اللي كنا قطعناها مكعبات صغار، نخلطوها ممهية ونخليوها حتى تدبل لنا، وبعدها نرجعو ليها. بعد ما تذبل لنا وتطلق هذاك الماء وتعاود تشربو، يعني حنايا نحتاجو لافارس تكون ناشفة ماشي تكون فيها الماء بزاف. نضيف عليها هذاك الزيتون اللي كنت اشيتو. الزيتون لهنايا نضيفوه كآخر شي باش تبقى البنة تاع الزيتون في لافارس ديالنا. والبنات لهنايا اللي عندها يعني حشيش تقدر تضيفو، رايح يمد واحد النكهة ولا واحد القو لافارس تاعها بزاف هايل وبنين. لافارس تاعنا راهي واجدة، نخليوها تبرد ونروحو نوجدو مع بعض العجينة ديالنا. عندي هنايا كاس تاع الحليب يكون دافي بيان سور، عندي 4 كاس تاع الزيت، وعلبة ياغورت ناتشور، عندي كذلك ملعقة خمارة تاع الخبز،
ملعقة يعني تاع عشا، ملعقة كذلك تاع سكر، ونخلطو كامل حتى نتحصلو على ميلونج يكون متجانس. وبعدها نبدا نضيف لافارين ديالي. انا لافارين لهنايا كنت ديجا غربلتها، راني حاطتها في ريسيبيون ونجبد بالغراف ونحط بشويه. لهنا البنات رايحه تديلكم قيس واحد 3 كيسان تاع الفرينه. نضيف الملح مع الفرينه لهنايا. واللي حبت البنات دير لها باكي لا ليفور لهنايا اللي نخدمو بها الكاطو، رايحه تكون العجينه خفيفه روعه. نلم العجينه البنات ونعاود نرجع ليكم، وكيما حكيت لكم يعني العجين ولا عفوا الفرينه اللي داتها لي حوالي 3 كيسان. نلمو حتى نتحصلوا على بات تكون يعني كيما راكم تشوفوا لينه، ماشي يابسه بزاف وماشي مطلوقه بزاف، المهم نقدروا نتحكموا فيها ومامطوم تكونش يابسه بزاف، وهذا هو المهم. نحطها في البلان دو طرافاي، نخدمها يعني واحد دقيقة فقط، قسم لا يملها يعني هذيك لافارين وتجيني بات ليس، ونخليها دون زان كوتي. سمحولي البنات فقط لا فوتو درتها على جال يديا. بعد ما نليسي لاباط ديالي كيما حكينا نخليها دون زان كوتي، نديرها في ساشي ولا في بابي سيلوفان. قسم نروح نجيب الحلال ديالي وشويه تاع الفرينه ونرجع ليها، ما نخلوهاش تخمر هذه لاباط، نستعملوها طول. نجيب لاباط ديالي نديرها على شكل رولو كيما راكم تشوفوا، ونقسمها على قطع تكون متساويه بهذا الشكل. وبعدها كل قطعه رايحه نديرها على شكل دائري. نحاول ندير الحبات كامل قد بعضاهم، ولا هنايا اللي ما تقدرش ديرهم قد بعضاهم تقدر تستعمل الميزان. نجيب بلاطو كنت رشيته بالفرينة وندير فيه كامل الحبات اللي عندي، ونغطيهم باش السطح تاعهم ما ينشفش. وبعدها نبدا نخدم باول وحده بديت فيها هكذا باش ما تخمرليش. نبدا نحل فيها على شكل دائري كيما راكم تشوفوا، نحاولوا نتحفوا لها الشكل ديالها ونديروه دائري. ولهنا لكم حرية اختيار الشكل، تحبوا ديروها مثلث والا مربع والا شكل هذا اللي رايحه نديرو على شكل يعني كيما الحبة تاع السوفلي. بعد ما شكلت الحبة ديالي لهنا نجيب لافاغس اللي كنت وجدتها ورايحة نضيف عليها الجبن مبشور. يا البنات لهنايا ديروا اي نوع جبن يعني تعرفوه باللي مليح ويتكسل. انايا صراحة معرفة نستعمل هذوما الانواع رخيصة ماشي اللي غالية بزاف ويعطوني نتيجة لا باس بها. كاين فايز وكاين هذا نابولي. نجيب الطرف الثاني اللي ما درتش عليه الحشو ونديرو على الطرف الاول، ونحاول نغلق كامل هادوك لي بوردور اللي عندنا باش ما يخرج ليش الحشو منهم. وشوفوا البنات هذه الطريقه اللي راني ندير بها هكذا جوغ نلوي هذاك الاطراف باش نضمن باللي الحبه تاعي ما تتفتحليش. حاولوا ديروهم رقاق ما ديروهمش يعني خشان بزاف. على كل حال هنايا لاباط نسيت ما حكيناش، البنات تحليها 2-3 مليمتر ماكسيموم، ترقيهاش بزاف باش لافارس تاعك كي ترفديها ما تخرجلكش منها وما تقطعلكش الحبة ديالك. نضغط دائما على الاطراف باش ما يتفتحوليش كي نكون يعني نطيب فيهم. ندير معاكم حبة ثانية ونروحو نطيبوهم مع بعض. نفتحو لاباط ديالنا على شكل دائري نديرو فيها الحشو، نضيفو لها كمية من الفرماج رابي ونغلقو الأطراف.
نفس الشي هاذوك الحواف نحاول نثنيهم، لكن نخلي الحواف دياولي ولا لي بوردور رقاق هاكا باش ما تبقاش الحبة تاعي ولا ما تجينيش الحبة تاعي معجنة. بعد ما كملنا التشكيل ديالهم دوكا نجوزو نطيبوهم مع بعض. رايحة أنا نطيبهم في هذه المقلاة، نتوما البنات ديروا في طاجين ولا يعني أي حاجة تكون عندكم رايحة تنفع. لهنا درت لها قطرات من الزيت ما كثرتش بزاف، وندير الحبات دياولي تاع الفطائر. النار اللي يكونوا نطيبوا عليها البنات تكون شوية تحت المتوسطة هكا باش العجين تاعي ياخذ وقته في الطياب وما يزربناش، يعني ليه يطيب ويبقى لنا خضر من الداخل. غير نشوفوها حمارت من الجهة السفلية نقلبوها. بالسياسة عليها البنات لأنه العجينة تاعنا ولا لاباط سونسيبل بزاف وتجي طرية ما شاء الله. نطيبوها على كامل لي كوتي البنات هكا باش ما تبقالناش يعني لاباط بيضة ولا معجنة. كيما راكم تشوفوا راني نحاول نطيبها من كامل لي كوتي هكا رايح يجي شكل تاعها شباب مام هي تجي ماشي معجنة وتجي طيبة كامل. نكمل نطيب كامل الفطائر دياولي ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. وهذه هي النتيجة، يجو فطائر ما شاء الله، يعني تقدري تستعمليهم للفطور ولا العشاء ولا تديهم سندويشات، يعني في بلاصة سندويشات البحر يعني رايحين يجوك بزاف هايلين وبنان وخفاف، قد ما تاكلي منهم ما تشبعي. بهذا نكونوا جينا لافات على فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ونال رضاكم. نتلاقاو في الفيديوهات الجاية بإذن الله تعالى، نخليكم في أمان الله وحفظه والسلام عليكم.